السلام عليكم. فيديو ديال اليوم غيكون تخت ديال الحامض العشاق الحامض التخت اللي كتجي رائعه بزاف. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوها، مذاق لا يقاوم، كتجي بنينه بزاف، وانا متاكده انكم غتولي معتمده عندكم. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوها وترجعوا لي في التعليق كيفاش جاتكم، واش عجبتكم ولا لا. وكذلك ما تنساوش تخليو لايك للفيديو لنا الاعجاب ديالكم وتبارطاجيو القناه على قدر المستطاع. خليكم مع المقادير. طريقه التحضير طريقه اللي جد سهله، والاهم انها كتحضر بسرعه وكتعقل لينا بسرعه، يعني ممكن نحضروها في نفس النهار اللي يجيو عندنا الضيوف ديالنا. اول حاجه ناخذ كاسرونه، غادي نوضع فيها 100 غرام ديال الزبده، ومن الاحسن تكون الزبده هكا متنفحه سونطرال بحال جوده، يعني الزبده اللي كتكون هكا محلوله ماشي زبده ديال الطاسه. خديت هنا 100 غرام ديال الزبده، خليتها على النار حتى فرزت لي داك الماء كيف ما كتلاحظوا، حتى كنحصلوا عليها. ردوا البال باش ما تحرقش لكم، كنحصلوا عليها بهذا اللون هذا الذهبي، يعني كنحصلوا على بوغ نوازيت. كتولي لنا الزبده ديالنا بهذاك الشكل هذاك. هنا خديت بسكوي، حطيت لكم لا مارك ديال البسكوي اللي استعملت انا. خديت 200 غرام ديال البسكوي وطحنتهم بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، وضعتهم في واحد البول وانا وضع عليهم داك الزبده. علاش البنات كنخليو الزبده حتى كتولي لنا بيغ نوازيت او كتولي لنا على هذا الشكل هذا، فكتعطي واحد لوغو مع داك البسكوي خطير، كتعطي واحد لوغو زوين بزاف، احسن مليون يعني مره اننا نذوبوها عادي هكا، كتعطي واحد النكهه رائعه بزاف. وهذيك 100 غرام البنات راه كنديروها في 200 غرام ديال البسكوي، وانتم غاديين يعني الدوبل البسكوي الدوبل ديال المقادير ديال الزبده ديما. بالنسبه لهاد القوام اللي غادي نعطيكم البنات، فانا استعملت جوج من هاد القوالب هادو اللي غادي تشوفوا وريتكم هكا. بالنسبه للناس اللي يسولوني لحقاش جيت وبديت وصورت لكم هكا بوحدو باش نوريكم القالب اللي استعملت انا. فهذا البنات راه رقيق، راه ارق ما كيبان لكم في الكاميرا. هنا استعمل جوج. الا كنتو غادي ديروا واحد كبير او واحد داير فاستعملوا نفس المقادير. هذا راه صغيور بزاف للتاكيد، باش ما يسحبش لكم انكم يعني ديروا نفس المقادير انكم باغيين ديروا هكا مثلا غير طاقه وحده. راه هذا رقيق بزاف، اللي كنتو ديروها دايره راه غادي تستعملوا نفس المقادير. وهنا انا ما درتش الطبقه اللي هي سميكه. كنحاول هكا البنات كيف ما شفتوا هذا القلب هذا اللي كيتحل من التحت باش كيساعد لينا ان داك لاطاغ ديالنا تهز. كناخذ هكا بوسط الملعقه، كنوضع البسكوي ديالي في الجوانب هما اول حاجه، كنثبتهم هكا بملعقه يعني بسيط بزاف حتى كنعمرهم كاملين، وكنوضعهم في المجمد يجمدوا ليا مزيان. وهنا كنمشيو المقادير ديال الكريمات الحامض اللي كناخذ هكا كاس ديال العنبه اللي كيوزن 120 مليلتر ديال الماء غليان. كنأكد على هذه المعلومه ان الماء ديالنا يكون غليان مزيان. كنوضعو في الخلاط الكهربائي وكنوضع عليه 120 غرام ديال الحليب بودره او داك الساشيات، جوج من داك الساشيات. هنا البنات هذا بديل الحليب المركز المحلى، يعني باش ما ناخذوش هكا جوج ديال العلبات ونستعملوهم، كنحضروه هكا في البيت مع 100 غرام ديال سكر سنيده. كاس ديال الماء 120 مليلتر ديال الماء غليان، 120 غرام ديال حليب بودره او نيدو، 100 غرام ديال سكر سنيده. بالنسبه للمقادير كلهم تلقاوهم في صندوق الوصف. طحن داك الخليط ديالي مزيان، عاد كناخذ بشره حامضه وحده وكنحكها. كناخذوا البنات فقط الاصفر، هنا عندي انا الحامض خضر، كناخذوا فقط داك الاصفر او داك الاخضر ديال الحامض، يعني ما نحاولوش ناخذوا داك القشر البيض اللي كيكون بيض نهائيا. خديت ديال بعد ما طحنت الخليط ديالي بيان سور كيف ما قلنا كنضيفوا عصير قشر حامض وحده، وكنضيف كاس 120 مليلتر ديال الحامض اللي انا استعملت فيها جوج ديال الحامضات، وكناخذوا حتى هو وكنعاود نطحنوا هكا مزيان الخليط ديالي حتى كنحصل عليه بهذا الشكل هذا. وعندي نضيفوا ليه 100 غرام ديال الزبده، ممكن تستعملوا اي زبده نتوما تفضلوها. اهم حاجه هو ان الزبده ديالنا ما تكونش شاده وما تكونش دايبه، تكون بهذا الشكل هذا كيف ما وريتكم، يعني بدرجه حراره الغرفه. 100 غرام كنطحنها، ومع ذلك كناخذ سباتولا وكنبدا نوضعها في. انا المهم كنحاول انني ما امكن نديركم مختصر المفيد باش ما يجيكمش طويل. كنقاد داك الزبده بسباتولا في داك الطحانه وكنطحنها حتى كنحصل على خليط اللي هو متجانس بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. هنا كيكونوا القوالب ديالي بعد ما صوبتهم ودرتهم في المجمد، غير لا درتهم في المجمد غير ما صوبت هذا الخليط هذا فقط وجبدتهم. كانوا شادين لي راسو، راني وريتكم في الاول وجامدين مزيان. كناخذ بهذاك الخلاط ديالي وكنوضع داك الخليط ديالي، يعني ما فيهوش تماره بزاف، ماشي فيهاش قوه توجد، ما فيهاش قوه المقادير بزاف، فقط الطريقه اللي هي جد بسيطه. صافي كنحاول هكا البنات انني نقاد. المهم انا خليت الفيديو كيف ما هو، ما درتش مونتاج بزاف. خويته هكا في القوالب بجوج وغنغطيهم بالفيلم اليمونتير، غنديرهم في الثلاجه مده نص ساعه حتى لساعه، وصافي غادي نخرجهم ونزينهم. بغيت نوريكم هنايا باش زينت. انا زينت بالحامض وهذا ورق الذهب البنات. بالنسبه لي يسولني داكشي اللي صورت لكم بوحدو، هذا ورق الذهب فهو كيتباع عند اصحاب مستلزمات الحلويات، وكاين حتى كذلك في المواقع الاسيويه، يعني بحال شيئين بحال علي اكسبريس يعني
وعندهم مالين مستلزمات الحلويات اغلبيه اللي كيبيعوهم اللي كيكون هكا محلات الكبارين، يعني اللي عندهم كاع يعني اي حاجه ممكن تقلبوا عليها. كاين عندهم هاد ورق الذهب البنات، الثمن ديالو ماشي شي حاجه يعني بالنسبه للناس اللي كيقول لك راه غالي وهذا. بالنسبه ليا انا جاني ثمن اللي هو جد مناسب، وقرعه هكا اللي هي كبيره اللي فيها يعني كتهز بزاف، يعني ممكن تستعمليها حتى لمده عامين يعني هكا فقط كتاخذ غير قطعه صغيره يزيني بهم الحلويات ديالك. المهم انا درت هكا ديال اللي هو بسيط بزاف، خديت هكا قطع ديال الحامض وقسمتهم هكا على جوج ودرت لهم داك اللويا كيف ما كتشوفوا يعني. ديال اللي هو جد بسيط يعني ما قلتش انا ممكن انني هكا نزين قبلتكم في الفيديو، فقط راه هو باين. ودرت لهم القليل من داك ورق الذهب وسحبتهم من القلب بكل بساطه، فقط كندير يدي من الوسط وكنجبدو وكتجي على طاحتينا بهذا الشكل هذا. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تخليو لايك وكذلك تعليق، واللي جربتها ما تنساش ترجع تكتب لي في التعليق. السلام عليكم.